السلام عليكم حبيباتي المتتبعات، الصلاة والسلام على رسول الله عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. جيتكم اليوم بفيديو نديرو فيها la purée و marinée، ان شاء الله ينالوا اعجابكم. بديت هنا درت البطاطا، شوية ملح شوية زيت، درتهم على النار يغليو حتى يطيبوا لنا bien. هنا عندي نصف صدر الدجاج قطعته شرائح رقاق ودرت له الملح والتوابل، ملح، فلفل كحل، كمون، زنجبيل، شوية كروية وكركم. voilà هنا زوج فصوص تاع الثوم ربيتهم، انا حنزيدهم هكذا بهذه الطريقة. المقدار نصف ملعقة يعني من المكونات هادو كامل. عندي petit suisse علبة صغيرة، ديروا علبة صغيرة هنا تكفيني، علاه؟ parce que صدر الدجاج تاعي صغير. عندي 4 مغارف صغيورين تاع زيت الزيتون باش نقعدوا في الصحي، زيت الزيتون. وعندي عصره تاع قارص. بهذه الطريقة كما راكم تشوفوا نخلطوا المكونات تاعنا très très bien، نغطوهم بكيس غذائي وندخلوهم الفريجيدار على الاقل نصف ساعة. هكذا حبيباتي خلطوهم مليح مليح وديروهم في الفريجيدار على الاقل نصف ساعة. ما تنساوش تفعلوا زر الجرس وتضغطوا على like هكذا باش الفائدة تنتشر وتستفادوا. يعني هكذا كما راكم تشوفوا في الفريجيدار. جهة واحدة اخرى حطيت الزيت سخن، يعني بعد ما جازت هذيك نصف ساعة، وحنضيف هذاك صدر الدجاج. هنا ما تحركوهش بزاف، فقط نحوه، يعني راهو على شكل كتلة، حلوة فقط شوية وخلوه على النار حتى يحمر باش نجو نقلبوه، يعني باش ما يخرجناش كامل العصاره تاعو هذاك الدجاج اللي راهي لداخل. كما راكم تشوفوا النار تكون زايدة bien sûr. كما راكم تشوفوا هاو طابنا خلاص. شوفوا البطاطا بعد ما طابت ولات بهذا الشكل، عاودوا رجعوها. عندي هنايا 6 مكعبات تاع الفرماج وعندي 30 غرام تاع زبدة. voilà كما راكم تشوفوا l'astuce هنا ماني حنستعمل moulinette، ماني حنستعمل هذيك la moulinette manuelle bien sûr، ماني حنستعمل والو، راني حنستعمل le batteur. le batteur راح يرجع لنا القوام تاع la purée تاعنا كريمي. شوفوا النتيجة كيفاش الله يبارك بعد ما كملت ضربتها بال batteur. هنايا اللي يحبها اخف من هكذا يزيد لها الحليب، اللي يحبها هكذا كيما راني دايرتها احنا في داري، يعني نحبوها هكا، يعني قوام يكون ثقيل شوية، يخليها هكذا. هنا ماني ضيفت لها والو، خليتها طابت حتى نشفت وزدت لها الفرماج والزبده. très bien. جيت ندير ديكور خفيف هكذا كيما راكم تشوفوا، ونحطوا les escalopes تاعنا de poulet هكذا بهذه الطريقة كتزيين يعني خفيف، يعني كل واحد كيفاش يحب يزين طبق تاع la purée تاعو. هنا جبت fromage slice، انا حنطبع بالقلب ونشبح الطبق تاعي، يعني نزين الصحن ديالي بال fromage slice. كاين اللي يحب يزينو بالكيتشاب، كاين اللي يحب يزينو بالهريسه، كاين كل واحد كيفاش يحب يزين. انا كتزيين بسيط اخترت هذا التزيين كما راكم تشوفوا. voilà هاي ليك الطبق تاعنا تاع اليوم، la purée marinée تاع الدجاج. واش نقول لكم، اكله بزاف صحية، تقدروا ما ديروش الزبدة، تستعملوا زيت الزيتون. واش نقول لكم، بنه لا تقاوم، القوام بزاف شباب، كريمي، بزاف بنينه، ال mariné بزاف بنين. جربوه وخلوا لي ارائكم في التعليقات، وشكرا.